ما على بالناش شكون هما. جاو عملية اختطاف، ونوري لك la vidéo تشوفها تنخلع كيفاش داروا. المحامي، محامي يجي خارج من باب الدار، ما بالك بمواطن بسيط جا خارج من الباب، خطفوه اختطاف، عملية اختطاف، رفدوه دخلوه في، قلت لك، في ال caddie وداوه caddie noir. بليغتو جابوها لنا les voisins. اناشد السلطات يتحركوا. voilà، يوم الجمعة وقت الصلاة كانوا يترصدوا له البرا، هو جا خارج رايح يصلي والسيد رفدوه، خطفوه، ماشي رفدوه، خطفوه.